السلام عليكم الخوت، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم هذا فيديو من بعد مده ما حطيت شي فيديو في القناة ديالي. المهم هنا كان عندي واحد mini vlog ديال اسبوع ديال واحد السيدة مشيت حنيت ليها، كانت عندها بنيه كما كتشوفوا. فهذه هي برزة ديالي، راه كنت خديتها في البيج، عندي déjà وحده خضراء وهذه هي الثانية بيج في ابيض ماشي beige beige. كما كتشوفوا كما كانت الطابله فيها bracelets roses حيت كانت عندها بنيه، داكشي درت لها bracelets في ال rose. من بعد ما فرشت البرزه مشينا البنات تغدينا كما شفتوا في الفيديو. من بعد ما تغدينا عاد جاو عندي البنات نقشت ليهم كل وحده، درت ليها الزواقه اللي بغات الفاسي درت ليها الفاسي، واللي بغات الهندي درت ليها الهندي. المهم البنات بالنسبة لهاد النقشات كاملين راني مصوراهم، صورت من الاول حتى الاخر، ولكن ما بغيتش انا ما بغيتش هنا نحط زعما نحط الفيديوهات كاملين ديال دوك النقشات كاملين، غادي يجي الفيديو طويل بزاف تقدروا تملوا. داكشي علاش حطيت غير مقتطفات، قلت الا زعما عجبوكم هادو المقتطفات كاملين عندي الفيديو ديالكم، الا عجبوكم خليو لي في les commentaires وغادي نحط لكم كل فيديو بوحدو. ديك الساعة اللي بغات تعلم شي نقشه فهادو عجباتها نحطها ليها، غير تخليها ليا في ال commentaire وعطيني الراي ديالكم بالنسبة للفيديو كي جاكم، بالنسبة للنقش ديالي كي جاكم، وبالنسبة للبرزه ديالي كي جاتكم. راه هنا حطيتها في داك الشكل، ولكن على حسب كل سيده كنمشي عندها كتكون عندها في شكل، على حسب يعني في البلاصة اللي عندها. هنا البنات في الاخر كانت تهرست لي البرا، ماشي في الاخر تهرست لي قبل، ولكن déjà كيكون عندي ال réserve بغيت نوريكم صافي.